السلام عليكم. اليوم عندنا الكيكه ديال الجلبان. عندنا ثلاثة البيضات، جوج كيسان تاع الدقيق، واحد ديال الدقيق الرطب وواحد ديال القمح الكامل. عندي نص كاس ديال السكر سنيده، وربع كاس ديال الزيت، كاس ديال الجلبانه عامر، واحد نص كاس تاع الجلبانه هذا ويكون في الوسط. عندي جوج فانيات، جوج خمارات، وعندي معلقه صغيرة ديال الخميره الفورية والماء سخون للخليط، كاس ونص يكون سخون، ورشه الملح. يلا ان شاء الله نبداو. يلا نديرو ثلاثة البيضات، بيضات صغار ما كبارش، نزيد عليهم ال vanille جوج، رشه الملح، نزيدو السكر، نزيد الجلبانه، الزيت، الماء دافي، كاس ونص. ندير الخميره الفورية، معلقه صغيرة عامرة، ونطحنو الجميع ان شاء الله. هانتوما البنات، زدت الكاس الثالث تاع الدقيق مخلط دقيق رطب والقمح ديال النخاله. دابا غادي نخوي الجلبانه اللي بقات في الداخل تاع الكيكات. نحركها ومن بعد نخويها في المول وندخلها للفران. الفران راه سخون. نبداو الطيب، غادي نتلاقاو ان شاء الله.